وانا هذا بهذا الفيديو طالع اقول لها كم من دوله كل عام وانت بخير. عدوا معي عشان هذه المره ما حدش يزعل. اهل اليمن كل عام وانتم بخير، اهل لبنان كل عام وانتم بخير، المصريين كل عام وانتم بخير، حتى السعوديه كل عام وانتم بخير. حتى قبل ما ابدا الفيديو يا اخوان بدي منكم الكل يصلي على النبي، والكل يكتب لي في التعليق كل عام وانت بخير يا عسكر، وانا بقول لكم كل عام وانتم بخير، رمضان كريم، وان شاء الله يا اخوان ينعاد علينا واحنا بافضل حال. المهم يا اخوان، هذه الرساله لكل اصحابي، بدي افضع عرضك انت وياه اذا اي حد فيكم بكلمني طول شهر رمضان. يا اخوان هدول اصحابي كلهم فاسقين والله العظيم. صليت على النبي يا اخوي، عيد كمان مره الصلاه على النبي عشان انت تكسب حسنات واحنا نكسب حسنات. المهم نكمل الموضوع. اصحابي هدول كلهم فشلة، يعني تقعد تبعت لي على الخاص شوف فخدة هاد، شوف خلفية هاد، وتخليني افطر يا فاسق. بدك تسود وجهي مع رب العالمين يا فاسق. طب انا من اول الحرب وانا الحمد لله كل حياتي سيئات، لا شو سيئات، قصدي حسنات. عن جد اخوان انا طول الحرب حياتي كلها حسنات الحمد لله. تيجي انت في شهر رمضان اللي المفروض احنا نعمل فيه حسنات بزياده تخلينا افطر يا فاسق يا عدو الله. عشان هيك هذه الرساله لكل اصحابي، ما حدش فيكم يقربني، ابعدوا عني 0 كيلو. والله يا اخوان هدول اصحابي فاسقين. بعدين كل واحد عنده صاحب كوكو ومومو والشله هدول هم بفطروكم عن جد اخوان. وانا هذا بهذا الفيديو طالع اقول لها كم من دوله كل عام وانت بخير. عدوا معي عشان هذه المره ما حدش يزعل. اهل اليمن كل عام وانتم بخير، اهل لبنان كل عام وانتم بخير، المصريين كل عام وانتم بخير، حتى السعوديه كل عام وانتم بخير، حتى تعاون الكويت كل عام وانتم بخير. كل اي واحد شاف هذا الفيديو من اي دوله على راسه من فوق، وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله بنادي عليكم بالصحه وبالعافيه يا اخوان. تمام، هذا الفيديو لكم كلكم عشان ما حدش يزعل من عسكر زي الفيديو اللي قبل كله صار يقول ونسيت نحن ما نسيت نحن. لا يا اخوان كلكم على عيني وعلى راسي، وان شاء الله يا اخوان بنصوم هذا رمضان، بدنا نشد حيلنا والحمد لله على كل حال. يعني صح رمضان هذا جاي وفيش بيوت وفيش حياه، بس ايش بدنا نعمل؟ هذا ملوش دعوه. تقعد تقول لي انا ماليش دار عشان نقديش الصوم، ايش دخل؟ ايش دخل؟ ملوش دعوه. الصيام هذا علينا حق لو كنت حتى بأسوأ حال. يا اخوان بدي الكل منكم صلى على النبي عشان تاني مره نكسب حسنات احنا وياكم. واهم شيء يا اخوان الكل في التعليق يكتب له هو من اي دولة عربية وكم عمره بالضبط. يلا يا اخوان سلام سلام سلام. بس عارفين يا اخوان ايش اكتر شيء انا مضايقني؟ يعني بتذكر انا في رمضان اللي قبل، رمضان اللي قبل كانت الحارة كلها اجواء وضواء وهين وضواء وهين واجواء انه رمضان ومش رمضان. بس الحمد لله هذه السنة فيش اجواء، يعني انتوا لا تشوفوا الحارة يعني فيش فيها ناس اصلا، فيش غيري قاعد بصور، لانه طلعوا هيك لفة. تعالوا اوريكم شغلة عشان تفهموا قصدي. طلعوا فيش حد، يعني بالكم هذه اجواء رمضان. والله ما نعرف كيف. حسب الله ونعم الوكيل بس على جماعة الازرق، هم اللي دمروا الدنيا. طلعوا كيف فيش اجواء بالمرة يا زلمة، تحس حالك عايش في غابة والله العظيم. طلعوا كيف، بس يلا مش مشكلة. ايش بدنا نعمل؟ الواحد دائما يقول الحمد لله على كل حال. الحمد لله يا اخوان، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله بنعاد عليكم بالصحة والعافية. يلا يا اخوان بديش اوجعكم كثير، سلام سلام.